دولة الرئيس مئاتي، صباح الخير، لأنه الصباح لله. بحب أقول لك إنه المبلغ اللي حضرتك عم تطلبه من الناس أنت ووزير الطاقة اللي هو يعتبر بمعدل 25 دولار عن كل بيت بلبنان، وإذا عملنا حسابات بسيطة 25 دولار عندك تقريبا 2,000,000 وحدة سكنية بلبنان، يعني عندك شهريا ما يقارب 50 مليون دولار، سنويا عندك 600 مليون دولار. يعني إذا بدنا نعمل حسابات كمان بسيطة، كل ميجاوات بتكلف ال maximum إذا بدك تجيبها من عند السيمنز يعني بتكلفك مليون دولار. يعني عندك سنويا فيك تبني مصانع بتعمل بالسنة، كل سنة بتعمل 600 ميجا وات فيك قادر تعملهم كهرباء بلبنان. فيك تقلي حضرتك اليوم هالأموال اللي عم تطلبها هي لشو؟ هيدي بعض الناس ما فقست الكهرباء، يعني ما فيك تيجي تقلي هودي من أجل التشغيل، هو مش من أجل التشغيل، من أجل التشغيل بس اصرف عم بدفع لك. ولكن هالأموال هيدي اللي أنت بدك تاخدها اليوم شو بدك تعمل فيها؟ وين بدك تحطها؟ بدك تعمل لي معامل فيها لحتى لي أنا ارتاح نفسيا، نقول أنا المبلغ اللي عم بدفعه عم بدفع لك إياه لبناء مصانع كهرباء؟ والله هيدي بعتبرها مثل 500 دولار يلي أخذتها منا بالسابق مشان ال cellular. يعني بكفيكم سرقة بهالبلد هيدي، الله لا يشبعكم.